Day. السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم فعاليات مع المتابعين. شكرا لكم على الدعم في المقطع اللي راح. طلع ترند 100,000 مشاهده. شكرا لكم جميعا، اقسم بالله انا قاعد احاول اسعد الكل اللي في الديسكورد اللي يستخدمون كود shop، قاعد احاول اسعد الكل. سواء شريت كود shop حقي ارسل لي على الانستغرام، باذن الله راح تدخل ضمن مسابقة على $10 خفيفة، بشرط انك تصور فيديو. ثاني شيء اذا تبغى تلعب فعاليات معنا ادخل ديسكورد حقي، الرابط في ال description، وباذن الله وقت الفعاليات راح اكتب في الشات حق الفعاليات اني راح ابدا فعالية. هو من سبق لبق، فخليكم موجودين دائما في الديسكورد، ولا تنسون كود shop اللي هو VSL، 3 حروف جدا سهل. باذن الله الفعالية اليوم بتكون اختار الفائز يا حزمه باتمان حزمه هارلي كوين. اتسو كود shop VSL، وخلونا نبدا في المقطع. بسم الله. خلينا نشوف 1 2 3 4 5 هنا، 1 2 3 4 5 6 7 8. اللعب تعال تعال بروب هانت بس. يلا ال legend الحين دورنا اللي عليكم تسوونه. okay تعالوا هنا، شو نختار تطبيق، شو نختار تطبيق، شو نختار تطبيق. خلينا نجرب هذا. كذا مشكلة والله. هذه تجي فوق. اوه اتوقع كذا. يا سبيكة الذهب، يا سبيكة خل عني. طيب تعيد انا. غير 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 ولا 4 صاروا. ايش في يا شباب؟ هد اللعب شوي. يا ساتر والله GG، والله GG. وخر وخر عني، وخر عني انت يا شو اسمك يا فلان. رح هناك فلان، رح وخر عني، رح مرة بعيد. يا رب يا رحمن يا كريم، يا رب يا رحمن يا كريم. شباب مستوى شباب. كم لقيته الحين؟ 6. okay يا ساتر من ذا شو يسمونه يا شباب؟ مستوى شباب، ما لقيت غير 6 دول، معقولة؟ الله شالوهم. يا ساتر باقي اقل، باقي اقل. يا ساتر باقي اقل. هم عددهم الحين كم؟ 8. يا ساتر وباقي 6 7. لا يا اخي حرام عليك، حرام عليك يا اخي، كنت زابن يا اخي. يا الله خلينا نشوف. في واحد هنا كان عارف انا السبيكه. اتوقع انكم شلتوه، اتوقع. يا قطع ام القهر يا اخي. ما في احد، ما في احد، ما في احد. ارجع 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 بسرعة بسرعة، ما عندنا وقت شباب. طيب خلينا نشوف ماينكرافت. اتوقع انه ما اتوقع انه في احد هنا، لان ال drop ping تو صارت وما في احد. هل من احد هنا؟ ما في اي ping. يوتيوب، يوتيوب غالبا انه في احد، غالبا. خلينا نستقعد لهم. يا اخي ليش جاء حق البيانو ذا يخرج وقته غلط. بسرعة ping ping ping. والله ما في احد، باقي 3. okay والله ما في احد هنا بعد. اي شباب طيب خلينا نخش هنا. في احد هنا؟ اوه باقي 2، باقي 1، باقي 1 L2. العب هنا. في احد؟ مين ذا اللي يضغط بالبيانو؟ والله يخرج. ما في احد هنا، ما في احد هنا. حركة حركة حركة. باقي اللي على اليمين. اتوقع في احد هنا؟ لا والله ما في احد. القى ايش رايك؟ ترى بعض الايام ما يطلع ال ping ذا، ما ادري ايش وضعه. شباب وين راح ذا؟ باقي دقيقة ونص. والله متنا. ما بيزبن يعني. بيان ما في احد. تقريبا كل التطبيقات رحت لها. اوه ذبحه ذبحه. انا ودي بس يبقى واحد، ودي بس يبقى واحد. يلا يلا ما عليه. game ثاني، game ثاني، game ثاني، وبعدها بنغير الفريق كامل. game ثاني بس لازم يفوز واحد، لازم. اتوقع لو كان هذا يمدينا اسوي كذا. اصبروا. لا لو صار كذا. طيب كذا مضبوط ان شاء الله. لا لا تقول يا اللي عندي، اللي عندي، اللي عندي. تعال تعال تعال، اللي عندي. شفني انطط، شفني شفني. تعال هنا، تعال هنا. ايوه فوق فوق ذا، فوق فوق. ايوه بعدين اضغط control. ما ادري ايش عندك. الله عقل مدبر. اساتر يا رب. انت لف لف شوي. ايوه لف يمين شوي شوي شوي. الله عليك اسطورة، اسطورة اللي قدامي. الله اسطورة. يا رب ما نموت، يا رب، يا رب ما نموت، يا رب. والله العظيم الزبنه جامدة. عاد ان شاء الله انهم هذا. كم؟ اوه ثلاثة صاروا، حلو. لازم فايز واحد، اذا ما صار في فايز واحد هال round خلاص نغير ال team كامل. والله صار يخوفون والله، باقي قدامنا 7 دقائق، ما ادري شلون بنعيش فيها، بس okay، ان شاء الله باذن الله انها تعدي على خير يا رب. 5 دقائق بيقدرون على الثمانية كلهم؟ انا ما اتوقع، فاحتمال انهم يفوزون يا واحد يا اثنين، فان شاء الله نفوز واحد عشان نعرف يعني مين الافضل زبنه يعني. وباقي 6، يا رب يا كريم. باقي 5. ليه يا اخي ليه؟ الله ليه ليه ليه؟ خلينا نفوز يا اخي، خلني افوز استانس لو مرة. شباب باقي 3 دقائق وباقي 4 اشخاص. ايوه اوه جبت واحد، جبت واحد، باقي 2 3، يا ساتر. ما ادري شلون كذا فجأة حولت الغرفة على طول، على طول لقيت واحد. هنا ما في احد، هنا ما في احد، هنا ما في احد. حركة حركة بسرعة بسرعة بسرعة، اقل من دقيقة يا شباب، اقل من دقيقة. اللي قاعد تسوون ايموتات الله يهديكم، نبغى واحد فايز ما يفوز. 3 وين ذول؟ خشيت كل التطبيقات، ايش في؟ وين زبنين؟ احنا قلنا نبغى واحد فايز بس صاروا 3، فما اقدر يعني اختار منكم صراحة يعني. okay خلونا نجرب هذا الشيء، خلونا نجرب ان ننزل هنا، وغالبا انه مو بضابط بس نجرب عاد ايش نسوي؟ طب خلونا ناخذ هذا نجرب، والله نكبه ذا. داي يقطع من نكبه. ليش ما خشيت؟ ليش تخش اول واحدة ذي يا اخي؟ ليه؟ حرام عليك والله قهر. وانا قاعد اجرب ازبن مدري ايش، فجاة خش علينا في الغرفة، ليش؟ ها؟ مدري صفر. اي سلام. والله قام يصفر يصفر، ايش فيه؟ طيب خلينا نسمع الحين اذا في ping ولا لا. players hiding 7. اوه ما خشوا كاملين. صح عليك. اوه 2، قطع ام القوة يا سلوم، ايه بالله قوي. يلا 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 يلا، اصبر اصبر اصبر، 10 ثواني 10 ثواني عشان نحول من ذي الغرفة او لا. يلا باقي 4، باقي 4. شوفوا اذا بقى واحد خلينا نفوزه، okay؟ اذا بقى واحد خلينا نفوزه. ما اتوقع انه في شيء هنا يا شباب، فحركوا دوروا لنا منطقة ثانية، مع انك تزابل هنا وورا ذا ومنكم. يا ساتر. ابي برجر، ابي برجر بسرعة، جيب لي برجر. خذ item shop. يا سلام والله ذا جامد يا اخي. هنا وش السالفة؟ ماتوا كلهم؟ الا انا هال game. انس فاز ما شاء الله تبارك الله على الحظ، فاز يا يختار هارلي كوين الحزمة حقتها ام 2000 V-Bucks او $10، فادري انه مو متوافقة، لكن انا عندي V-Bucks فعشان كذا اقدر اشتري هارلي كوين، فمبروك انس. المهم يعطيكم العافية جميعا، شكرا اللي موجودين في الديسكورد، والله يهدي اللي خرب علينا، الله يهديك الله يهديك. اذا ما فزت عادي يا اخي، كمل غيرك بيفوز، ما فزت المرة ذي تفوز المرة الجاية، يعني الفعاليات مو موقف باذن الله دامك يعني تستخدمون code shop. يعطيكم العافية جميعا، اراكم على خير.